السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا اليوم إن شاء الله غنشوف تمارين شاملة بالنسبة لشي فونكسيون ديريفاسيون لشي فونكسيون. إذا نشوفو التمرين الأول. إذا soit f la fonction définie par f de x égale à x moins racine x. SCF, sa courbe représentative de f dans un repère orthonormé OIG. السؤال الأول déterminer df le domaine de définition de la fonction f. Puis calculer les limites de f de x lorsque x tend vers plus l'infini. السؤال الثاني déterminer la branche infinie de ce f au voisinage de plus l'infini. السؤال الثالث calculer la limite de f de x sur x lorsque x tend vers 0 plus. Puis donner une interprétation géométrique au résultat obtenu. كما كتلاحظوا عندنا لي برونش انفيني، عندنا علاقة بالديريفاسيون. موراك سؤال الرابع A, vérifier que f' de x égale à 4x moins 2 racine x facteur ديال 2 racine x plus 1 pour tout x de 0 plus l'infini. سؤال B, étudier le signe de f' de x. إذا نشوفو السين ديال f' de x puis dresser le tableau de variation de la fonction f. تيمي هذا على le signe ديال f' de x. بالنسبة للسؤال C, donner une équation cartésienne de la tangente T à CF au point d'abscisse x0 égale à 1. السؤال الخامس représenter CF. إذا تيمي هذا على الأسئلة السابقة. ويجي سؤال 6, soit G l'extraction de la fonction f sur l'intervalle 1 sur 4 plus l'infini. Montrer que G admet une fonction réciproque G-1 définie sur un intervalle G à déterminer. Moi, calculer G4 et montrer que G-1 est dérivable en x0 égale à 2. Mais le but déterminer G-1 prime ديال 2. Soit C, représenter C ديال G-1, la courbe représentative de la fonction G-1 dans le même repère OIG. إذا على بركة الله نشوفوا التصحيح. نتمنى تخدموا التمرين عارف تشوفوا التصحيح. إذا كوريكسيون. إذا بالنسبة ل df، إذا x appartenant df équivaut que هنايا x supérieur à 0. علاش؟ هذا اف لي اكس اش كتساوي؟ هي اكس موا راسين اكس. هذا المشكل في راسين اكس. ديما كيكون عندي لا راسين اي ديما داكشي اللي داخل لا راسين خاص يكون بوزيتيف. دونك انا عندي راسين اكس، اذا اكس خاصها تكون بوزيتيف سوبيريور ايكال 0. دونك دي اف هو بما ان اكس سوبيريور او ايكال 0 دونك دي اف غتكون هي 0 بلس لانفيني. وبالنسبه لا ليميت اف لي اكس لوسكو اكس تون فيغ بلس لانفيني، إذا إيكال ليميت اف ليميت اف لي اكس لوغ اكس تون فيغ بلس لانفيني إيكال ليميت اف لي اكس عوضنا هي اكس موا راسين اكس. إذا عوضنا مباشرة عطينا هنا بلس لانفيني وهنايا موا لانفيني فورم انديتيرميني. دونك نعمل باش بي اكس. إذا ما نعمل بي اكس تبقى عندي هنايا واحد موا هي موا ولا راسين اكس نقسمها على اكس. متفقين؟ وهنايا كما كنلاحظوا نختزل هنا براسين اكس وبراسين اكس هنا حيت اكس بوزيتيف. دونك اكس هي راسين اكس او كاري. نختزل هنا براسين اكس ونختزل هنا براسين اكس تبقى عندي واحد على راسين اكس. هي هادي يبقى عندي واحد على راسين اكس. دونك ملي نعوضو في بليس لانفيني هنا زيرو بقات لي واحد ناقص زيرو هي واحد. في بليس لانفيني هي بليس لانفيني. او نقدر نبدل راسين اكس على اكس كما كتشوفوا هنايا. نضرب هنا في راسين اكس ونضرب هنا في راسين اكس. هنايا كاينه واحد راسين اكس وكاري هنايا راسين اكس وكاري. اذا نختزل ب ولن كما درت هنايا دابا راسين اكس نخليها ود اكس نرد هي راسين اكس فوا راسين اكس. نختزل براسين اكس بقى عندي واحد لا راسين اكس كما درنا هنايا. او نقدر نضرب في راسين اكس فوق وتحت تبقى عندي اكس على اكس راسين اكس نختزل ب اكس. اذا ليميت ديال بليس لانفيني ديال اف لقينا هي بليس لانفيني. السؤال الثاني déterminer la branche infinie de CF. Et donc pour déterminer la branche infinie de CF au voisin de plus l'infini, نحسب déjà حسبت limite de f لx lorsque x tend vers plus l'infini عطيني plus l'infini. إذا نحسب limite de f لx على x. إذا on a limite de f لx x tend vers plus l'infini عطيني plus l'infini. Donc دابا نحسب limite de f لx على x lorsque x tend vers plus l'infini.
دونك من نحسب ليميت اف لإكس على اكس لوغ اكس تنفيغ بلوس لانفيني. هاد اف لإكس ديجا حاسبها عملت في اكس، هي استغلها بلا ما نعاود نعمل تاني. هي اكس عامل لي واحد ناقص واحد على راسين اكس، هي عوضتها مباشرة مقسومة على هاد اكس. اذا ما اختارزو بهاد اكس غادي واحد ناقص واحد على راسين اكس. اذا لوغسكو اكس تنفيغ بلوس لانفيني، هادي بلوس لانفيني واحد بلوس لانفيني زيرو، غادي واحد. اذا ملي خرج هي واحد اش نحسب؟ نحسب دابا ليميت ديال اف ليكس ناقص ا اكس، اذا ناقص واحد اكس هي ناقص اكس، اذا نحسب دابا كالكيلو ليميت ديال اف لي اكس ناقص ا اكس هي واحد في اكس هي اكس، اذا نحسبو ليميت اف لي اكس ناقص اكس دونك اكس تنفيغ بلوس لانفيني. دونك ملي حسبنا ليميت اف لي اكس ناقص اكس، اف لي اكس عندنا هي اكس ناقص راسين اكس، عافاش ناقص هاد اكس نختارزو اكس مع ناقص اكس، بقات عندي ليميت ديال موا راسين اكس لوغسو اكس تنفيغ بلوس لانفيني. طبيعة الحال هنا بلوس لانفيني مع الموا هي موا لانفيني. دونك ملي كنحسبو اون جينيرال، ملي كنحسبو ليميت اف لي اكس اكس تنفيغ لانفيني عطاتنا لانفيني، كنحسبو موا ليميت اف لي اكس على اكس. كيكون عندنا ثلاث حالات، اما لانفيني اما زيرو اما واحد ا ديفيرون دو زيرو. عطاتنا زيرو سي اف présente une branche parabolique de direction en x، وهنا l'infini présente une branche parabolique de direction en y. l'axe des ordonnées. ولا عطاتني a égale à différent de 0 كنحسب ليميت دو اف لي اكس ناقص ا اكس. هنا كاين شي حالات عطاتني بي ان نومبر ابارتيان ار كون عندي اسيمبتوت اوبليك، ولا عطاتني لانفيني اش كاين سي اف ادمي اون برانش بارابوليك دو ديريكسيون لا دروات ديكواسيون y ايكالا ا اكس او فوازيناج دو لانفيني. دابا هنايا من نحسب ليميت دو اف لي اكس ناقص اكس عطاتني موا لانفيني. دونك في هاد الحالة سي اف ادمي اون برانش بارابوليك دو ديريكسيون لا دروات ديكواسيون ديالو y ايكالا x au voisinage de هنا x تنفيغ بلوس لانفيني، اذا au voisinage de بلوس لانفيني. إذا كما كنلاحظو لا كان y إيكالا x هو هذا، دونك سي اف ادمي اون برانش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي la droite d'équation y égale à x. إذا سي اف ادمي اون برانش بارابوليك دو ديريكسيون la droite دلتا l'équation ديالو y égale à x au voisinage de plus l'infini. Il y a une remarque pour en choisir le cas où CF est dessous ou au-dessus la hasab pour en choisir le cas où CF au dessous de delta. علاش حيت حسبنا الليميت ديال اف لي اكس موان اكس لو اكس تنفيغ بلوس لانفيني تعطي موان لانفيني، دونك السين ديال اف لي اكس موان اكس موان ايكغيك غيكون نيجاتيف. دونك في هاد الحالة سي اف او دوسو دو دلتا. دونك شنو السي اف غيجي على هاد الشكل هذا، ماشي الريبريزونطاسيون غرافيك هذا التمثيل ديالو كيفاش غيجي. اذا دابا السؤال الثالث كالكولون ليميت دو اف لي اكس على اكس لو اكس تنفيغ زيرو بلس. اذا اف لي اكس هي اكس موا راسين اكس على اكس. دابا لا عوضنا مباشرة عطينا زيرو على زيرو، دونك غنفرقو هانتوما زيرو على زيرو عطينا فين. اذا نفرقو اكس على اكس هنايا موا راسين اكس على اكس، دونك اكس على اكس هي واحد، هنايا اختزلنا براسين اكس هنا براسين اكس هنايا، حيت هاد اكس هي راسين اكس فوا راسين اكس اختزلو براسين اكس بقى عندنا واحد على راسين اكس. دونك لوغسكو اكس تنفيغ زيرو بلس هادي واحد على زيرو بلس هي بلس لانفيني مع الموا هي موا لانفيني، دونك عطاتنا موا لانفيني. l'interprétation graphique عندنا كما كتلاحظوا اف لي صفر شحال كتساوي زيرو. دابا اف لي صفر زيرو موان راسين زيرو هي زيرو، دونك هاد اف لي اكس على اكس شحال كتساوي هي ليميت ديال اش ديال اف لي اكس موان اف لي زيرو على اكس موان زيرو لوغسكو اكس تنفيغ زيرو. وهادي فاش كتفكرني فاش في الديريفي في لا ديريفي اون بوان زيرو. دونك عندي هاد ليميت راه هي هاد ليميت اف لي اكس على اكس وكيعطيك موان لانفيني. دونك في هاد الحالة اف ني با ديريفابل، دونك في هاد الحالة اف ني با ديريفابل او اكس زيرو اللي كتساوي زيرو ادروات متفقين. دونك في هاد الحالة ني با ديريفابل سي اف ادمي يكون اون دومي طونجونت فيرتيكال ادروات دو بوان او زيرو زيرو. واش او سونس ديريجي فيغ لو با ولا فيغ لو هو باش نعرفها. اش عندي هنايا زيرو بلس، اذا عندي بلس خرج لي موان، اذا بلس في موان هي موان، اذا فيغ لو با متفقين. كندير برودو ديال لي سين متفقين. اذا على هاد الشكل مثلا سي اف عندي هو هذا، غيكون عندي او بوان هادي غيكون عندي اون دومي طونجونت فيرتيكال فيغ لو با
يكون على هاد الشكل هذا باش تفهموا. اذا ندوزو السؤال الرابع. calculons f prime de x. اذا عندنا f لإكس هي x موان راسين إكس، كما كنعرفو أن x dérivable sur 0 plus l'infini و تا راسين x dérivable sur 0 plus l'infini. donc موان راسين x تكون dérivable sur 0 plus l'infini، donc la somme هي f x موان راسين x تكون dérivable sur 0 plus l'infini، somme de deux fonctions dérivables. إذا soit x appartenant à 0 plus l'infini ouvert. إذا لا ديريفي ديال اف بريم دو اكس، إذا اكس موان راسين اكس ديريفي ديال اكس هو واحد، موان هي موان ديريفي ديال راسين اكس هي واحد على جوج راسين اكس. نوحدو المقام، إذا واحد نضربو في جوج راسين اكس هي جوج راسين اكس موان زان، هاي جوج راسين اكس موان زان على جوج راسين اكس. دابا من هنايا لهنايا غنضربو فاش باش نحيدو ديما غنضربو في كونجيكي، حيت ميمكنش نحكم دابا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، غنضرب في كونجيكي وغنرجع حتى في المقام بوزيتيف. إذا غنضربو في كونجيكي ديال جوج راسين اكس بلس ان، غنضربو فيها الفوق والتحت. متفقين؟ اذا هادي معنديش فيه مشكل، هو بقى هنا هو بوزيتيف، علاش حنا هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف. هنايا عطينا ايدونتيتي روماركابل، جوج راسين اكس و كاري موان زا و كاري. اذا جوج راسين اكس و كاري هي 4 اكس، متفقين؟ موان زا، هذا هو المطلوب. دو كويل كان سوا اكس ابارتونون 0 بلس لانفيني اف بريم دو اكس كتساوي 4 اكس موان زا على جوج راسين اكس عامل لجوج راسين اكس بلس ان. دابا السؤال بي غنشوفو لو سين دو اف بريم دو اكس. إذا كما كنلاحظو f بريم دو x كتساوي 4x موان 1 سور 2 راسين x فاكتور ديال 2 راسين x بلس 1. كما كنلاحظو هذا نومبر بوزيتيف، هذا رقم بوزيتيف. إذا لو سين دو f بريم دو x غيكون هو السين ديال 4x موان 1. متفقين؟ إذا or 2 racine x facteur de 2 racine x plus 1 supérieur à 0, donc le signe de f' de x est le signe de 4x moins 1. إذا غنشوفو فيه نعلم 4x moins 1 égale à 0, donc 4x égale à 1, donc x égale à 1 sur 4. donc غنشوفو 4x moins 1. إذا كنتعلم في واحد الأربعة هنايا اش كندير سين 1، حيت عندي بولين ديال بروميير دوغري، هنا كندير كونطرير سين 1. عندي واحد الزيرو هنايا كاين واحد الزيرو، هنايا كاين واحد الزيرو. اذا هنا بليس هنا موان. متفقين؟ اذا في هاد الحاله غنديرو طابلو د فارياسيون مباشره. اذا قلنا السين ديال اف بريم دو اكس هو السين ديال 4 اكس موان زان، اذا 4 اكس موان زان نحطو مباشره هنايا اختاريتها 0 بلس لانفيني حيت خدامه في الدومين ديفينيسيون ولا 0 بلس لانفيني. متفقين؟ اذا عندي 0 ني با اف بريم ني با ديريفابل ا دروا دو 0، درت واحد دوبار. اذا عندي هنا موان بلس، دونك بما ان موان دونك دي كرواسونت هنايا بلس هنا، اذا غتكون فونكسيون كرواسونت غتكون كرواسونت. ليماج ديال 1 سور 4 هي موان 1 سور 4، ليميت في بلس لانفيني خرجتي بلس لانفيني، وليماج ديال 0 راه هي 0. وبالنسبه اون ايكواسيون كارتيزيان دو لا طونجونت تي ا سي اف au point d'abscisse x0 égale à 1. donc كما كنعرف ليكواسيون ديال لا طونجونت تي لي y égale à 3. اذا au point d'abscisse x0 égale à 1 ياك، دونك غنديرو f بريم دو 1 فاكتور ديال x موان 1 بلس f لي 1. علاش القاعده تقول f بريم دو x0 فاكتور ديال x موان x0 بلس f لي x0 عندي هي 1، شفتوها عوضتها ب 1. f بريم دو 1 f بريم دو 1 ملي غنحسبها غنكالكولي هنايا في f بريم دو x اف بريم دو اكس هي هادي، غنعوض اف بريم دو 1 غنعوض اكس ب 1. اذا نعوض هنا ب 1 هنا ب 1 هنا ب 1، دونك ما نعوض هنا ب 1 4 موان 1 3، وملي نعوض هنا ب 1 شنو عطيني هنايا 2 بلس 1 3 في 2. اذا اختزت 3 مع 3 بقات لي 1 دومي. متفقين؟ اذا 1 دومي اف لي 1 هي 0 حيت اكس حيت اف لي كتساوي اكس موان راسين اكس 1 موان 1 هي 0، دونك اف بريم دو 1 كتساوي 1 دومي اف لي 1 كتساوي 0. دونك هاد اف بريم دو 1 غنعوضها ب 1 دومي و اف لي 1 غنعوضها ب 0، ونشر هي 1 دومي اكس موان 1 دومي صافي. هادي هي ليكواسيون دو طونجونت او بوان دابسيس اكس 0 ايكالا 1. دونك ها هي تي ليكواسيون دو طونجونت هي 1 دومي اكس موان 1 دومي، نشرت 1 دومي. بالنسبه لا ريبريزونطاسيون دو سي اف، اذا اول حاجه نرجع للمعطيات من الاول. اذا من الاول كما كنشوف عندي
نرجع المعطيات نراجعهم من الاول. اذا حسبت ليميت بليس لانفيني، المهم هنايا لقيت اش لقيت هنايا البرونش لانفيني، لقيت سي اف ادمي اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون دو لا دروات دلتا ديكواسيون ديالو ايكغيك ايكالا اكس. اذا خاصني نرسم على دروات دلتا ايكغيك ايكالا اكس، وموراها l'interprétation géométrique ديال dérivabilité. لقيت سي اف ادمي اون demi tangente verticale à droite du point O les 0 0 direction vers le bas. إذا خاصني نرسم à demi tangente verticale. ومن بعد حسبت لا ديريفي ودرت الطابلو دو فارياسيون ياك. يعني الطابلو دو فارياسيون خاصني ننتبه واش اف بريم كيفاش كتنعدم. اذا كتنعدم في هذا البوان، اذا بما ان اف بريم كتنعدم في هذا البوان، اذا في هذا البوان 1 سور 4 موان 1 سور 4 اش غيكون عندي؟ غيكون عندي طونجونت، غيكون عندي هوريزونتال. متفقين؟ غيكون عندي مماس، عندي يكون عندي واحد لا طونجونت هوريزونتال او بوان 1 سور 4 موان 1 سور 4. ثالث حاجه عارفاش عندي ليكواسيون ديال لا طونجونت هاد. اذا دابا اول حاجه عندي ايكغيك ايكالا اكس هي هاد لا دروات، هو هذا كيفاش كنرسمو عندي بير. اذا اول حاجه عندي ايكغيك ايكالا اكس، اذا غناخد مثلا اذا غنقاطعو هنايا اذا و 0 0. اذا غنرسم هاد حنا دروات غناخد المسطره وغنربط البوان هاد البوان مع البوان 1 مع 0 0 وغنرسم دروات ايكغيك ايكالا اكس. اذا ثاني حاجه قلنا هي عندي اون دومي طونجونت فيرتيكال ا دروات دو بوان 0 0. اذا بوان 0 0 هي هادي، عندي اون دومي طونجونت فيغ لو با، هو هذا لو دومي طونجونت. متفقين؟ وثالث حاجه عندي قلنا عندي اف بريم دو اكس كتنعدم في 1 سور 4. اذا في هاد لو بوان 1 سور 4 موان 1 سور 4 في كتنعدم لا ديريفي، كيكون عندي كيكون عندي طونجونت هوريزونتال في هاد لو بوان دي في كتنعدم لا ديريفي. اذا في هاد لو بوان 1 سور 4 موان 1 سور 4 كيكون عندي في طونجونت هوريزونتال لا فونكسيون ديكرواسونت كما كتلاحظوا ها هو. اذا هاد بوان 1 سور 4 موان 1 سور 4 في هاد البوان هادي عندي اون طونجونت هوريزونتال. ها شو طونجونت هوريزونتال. ولا بغيت نرسم هاد لا طونجونت تي رسمو تا هو لا طونجونت تي او بوان دابسيس 1 هي 1 0. هاد البوان هادي لا طونجونت اللي بغيت نرسمو غيجيني على هاد الشكل هذا، غيجيني على هاد الشكل بغيت نرسمو تا هو. متفقين؟ اذا دابا غنرسم. دابا عندي هنايا هاد لا طونجونت هوريزونتال كيعاونني بزاف. عندي لا فونكسيون دي كرواسونت دي ومن بعد كرواسونت هذا عندي اون دومي طونجونت فيرتيكال فيغ لو با. اذا هنايا طونجونت اذا يكون مماس ليه ونفس الشيء هو طونجونت هوريزونتال مماس ليه حتى هنا. هاهي كرواسونت من بعد تولى كرواسونت وغتمر من الان حيت ليماج 1 هي 0. هاهي كرواسونت هي طونجونت دابا سي اف قريبه لا طونجونت ومن بعد غادي تبسع وهي كرواسونت غادا. ودابا سي اف بريزونت اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لا دروات دلتا ليكواسيون ديالو ايكغيك ايكالا اكس. كما كتلاحظوا هو غادي في اتجاه لا دروات ايكغيك ايكالا اكس اون برونش بارابوليك. متفقين؟ اذا نتوما دابخي لو طابلو دو فارياسيون دو اف اون اف بريم دو 1 سور 4 ايكال 0. دونك او بوان سي لي كوردون ديال 1 سور 4 و ليماج ديالها هي موان 1 سور 4 اون اورا اون طونجونت هوريزونتال. اون تراس لا برونش هنايا بالنسبه لا برونش انفيني خاصني نطراسي. ها هو لا برونش انفيني. اذا ندوزو لسؤال سي. هذه بالنسبه لا فونكسيون سي جي موان زا حنا غنرجعوا ليها هذه حنبقى في السؤال من بعد. إذن montrons que G admet سؤال السادس montrer que G admet une fonction réciproque G moins 1. إذا باش نبينو أن G admet une fonction réciproque G moins 1 خاصكم كونتينيو سيليكسيون مونوطون نحسبو ليماج ديال الانترفال. إذا الانترفال اللي خدام عليه هو 1 sur 4 plus l'infini. إذا أون G est continu sur R car elle est dérivable. حبينا dérivable donc تكون continue. متفقين؟
et G est strictement croissant sur I. Et هو 1 sur 4 plus l'infini. هو 1 sur 4 plus l'infini بين أنها croissante كما كتلاحظوا. حنا دابا G définit sur 1 sur 4 plus l'infini. هاهي 1 sur 4 plus l'infini. G هي la restriction de F sur 1 sur 4 plus l'infini. Donc غتكون croissante. Donc بما أن G dérivable donc غتكون continue sur I ou strictement croissant sur I. Donc G admet une fonction réciproque G-1. Définition telle que G égale à l'image G ديال 1 sur 4 plus l'infini. بما أنها croissante إذا الوضع يبقى كيف ما هو. Donc G 1 sur 4 هي هنا limite de F ل X lorsque X tend vers plus l'infini. علاش؟ حيت F ل X تساوي G ل X في الانترفال 1 sur 4 plus l'infini. Donc هادي ديجا حسبتها هي plus l'infini و G ديال 1 sur 4 هي حسبتها ديجا هي moins 1 sur 4. إذا G ل X كتساوي X moins racine X. Donc G ل 4 moins racine 4 هي 2. السؤال montre que G moins 1 dérivable en 2. إذا كما كنلاحظوا on a G ل 4 حسبناها هي 2. Donc G moins 1 ديال 2 هاد G moins 1 ديال 2 غتساوي 4. غندخلو لا فونكسيون ريسيبروك. Donc G moins 1 ديال 2 هي هاد 4 هاد. و on a G déjà G هادي dérivable en 4. و G بريم ديال 4 اش كتساوي؟ غنعوضوها F بريم ديال 4 غنعوضوها في العلاقة. عندنا 4x moins 1 sur 2 racine x فاكتوريال 2 racine x plus 1 غنعوضو x باش ب 4. متفقين؟ إذا نحسبو 4 فوا 4 moins 1 غنحسبو بكالكيلاتور عطيني 3 على 5. دونك هادي بما أنها كتخالف صفر جي بريم دو 4 عطاتنا 3 على 5 كتخالف صفر. دونك مباشرة جي moins 1 est dérivable en 2. يعني القاعدة جي moins 1 بريم ديال 2 هي 1 sur إذا غتولي جي بريم ديال جي moins 1 ديال 2 و ديجا جي moins 1 ديال 2 هي 4 و جي بريم دو 4 حاسبها هي 3 على 5. إذا المقلوب ديال 3 على 5 هو 5 على 3. إذا بالنسبة للريبريزونطاسيون دو سي جي moins 1 إذا سي جي moins 1 كتكون لا سيميتري دو سي جي بارابور على دروات إكغيك إيكالا إكس. نرجعو نشوفو كيفاش رسمنا سي جي moins 1. أول حاجة غنركزو على الانترفال 1 sur 4 plus l'infini. إذا غناخدو السيميتريا بالنسبة لهاد الانترفال 1 sur 4 plus l'infini. إذا غناخدو السيميتري ديال هادي. إذا غناخدو ديال هاد دومي طونجونس من هنايا و ديال هاد لا طونجونس بارابور إكغيك إيكالا إكس. إذا بما أن عندي هنايا دومي طونجونت هوريزونتال فيغ دروات إذا غيكون عندي لا سيميتري ديالو غيكون دومي طونجونت فيرتيكال. بما أنه هوريزونتال غيكون فيرتيكال فيغ دروات غيكون فيغ لو. وهذا البوان شناهي عندك هنا 1 sur 4 moins 1 sur 4 اش غيكون دابا؟ غيكون العكس moins 1 sur 4 1 sur 4 في هاد البوان غيكون فيرتيكال فيغ لو با فيغ لو هو. إذا علاش حنا دايرين دروات إذا فيغ لو هو. إلا كان دومي طونجونت هوريزونتال غيكون فيرتيكال. متفقين؟ إذا نفس الشيء هاد البوان مثلا شحال هي 1 0 غتكون هنايا 0 1 ها 0 ها 1. دونك السيمتري ديالو هو هذا السيمتري ديالو. كما كتلاحظوا انه متماثل بالنسبه لضروات إكغيك إيكالا إكس. إذا l'explication CG est juste CF sur l'intervalle 1 sur 4 plus l'infini. La droite delta Y égale à X change les rôles de X et Y. Autrement dit, مثلا l'image du point مثلا البوان كانت A l'image ديال البوان 1 sur 4 moins 1 sur 4 l'image ديالها تكون هي A prime هي moins 1 sur 4 1 sur 4 كما كتشوف. متفقين؟ و l'image ديال demi tangente horizontale l'image de demi-tangente horizontale à la droite du point A et le demi-tangente répond vertical au point A' dirigé vers le haut. مثلا هنا كان هاد le demi-tangente ولا هاد le demi-tangente. Ou l'image de la branche parabolique de direction y égale à x et la branche parabolique de direction y égale à 1 sur a x ou là 1 sur a x ou là dans le cas a égale à 1 كتبقى نفسها. كتبقى نفسها.
إذا سي جي coupe l'axe de l'abscisse au point كما قلنا في point C li 1 0 donc CG moins 1 coupe l'axe ordonné au point 0 1 وكما كنشوفوا on a G strictement croissant sur U donc G moins 1 يبقى strictement croissant sur G. إذا voir le figure كما شفنا. إذا ندوزو التمرين الثاني. إذا عندي soit f la fonction définie sur R. إذا la fonction définie sur R par إذا عندي si x inférieur ou égal à 1 عندي f li x égale à x moins 1 plus 2 la racine 1 moins x. وعندي si x supérieur strict à 1 عندي f li x égale à x à la puissance 3 moins 1 à la x à la puissance 3 plus 3. Et c'est f la courbe représentative dans un repère orthonormé. إذا أول حاجة calcul limite plus l'infini moins l'infini de f de x, montre que f est continu en x0 égale à 1, on étudie la dérivabilité de f en x0 égale à 1 pour donner une interprétation graphique de résultat obtenu. من بعد étudie les branches infinies de ce f. السؤال الرابع calcul montrant que f' de x égale à le terme si x appartient moins l'infini 1 ou 1 ou le appartient à 1 plus l'infini égale à le terme هذا. من بعد étudier le signe de f' de x. من بعد dresser le tableau de variation de f. السؤال الخامس donner une équation cartésienne de la demi-tangente t à la courbe CF au point A, les coordonnées de 1, 0 à droite. من بعد représenter CF ou la tangente de la demi-tangente t. Soit CB, soit G, la restriction de f sur l'intervalle 1 plus l'infini. Montre que G admet une fonction réciproque G-1, définie sur un intervalle G à déterminer. Soit l'élément B déterminer G-1 de x pour tout x appartenant à G. Soit C tracer C G-1 dans le même repère. D montrer que G-1 est une fonction primitive. Mais n'est-ce pas fonction primitive? Je vais d'abord. fonction primitive مثلا كتعدي مثلا الديريفي ديال اكس شحال هو 1 دونك بريميتيف ديال اش شنو هو راه هو اكس ولا اكس بلس واحد كونستانت بلس كونستانت الفا. علاش؟ حيت حسب الديريفي ديال اكس بلس واحد كونستانت راه هي 1 مثلا اكس ولا 2 اكس مثلا 2 اكس شنو هو البريميتيف ديالها راه هي اكس كاري. علاش؟ حيت حسب الديريفي ديال اكس كاري راه هي 2 اكس. En général, dérivé de primitif de 2x, il y a x carré plus un constante alpha. Alors, la dérivée de x carré plus alpha, il y a 2x plus 0. Il y a 2x. Il a montré que g-1 est une primitive de la fonction h liée sur 0, 1. إذا ندور على بركة الله. إذا واحد ملاحظة خاصة نلاحظوها. إذا باش نحسبوا الليميت دو اف لي اكس لوغ اكس تون فيغ بلس لانفيني لا فونكسيون نخدم بها هاد لا فونكسيون. علاش؟ حيت هاد الفونكسيون هي لي اكس سوبيريور ستريكت 1 دونك باش نحسب ليميت بلس لانفيني نحسب لا فونكسيون وباش نحسب ليميت في موال لانفيني نحسب بهاد لا فونكسيون هادي. متفقين؟ لي ديريفي ا دروات مثلا دو 1 بهادي ديريفي ا غوش بهادي نفس الشيء من كونتينيويتي. متفقين؟ اذا على بركة الله. إذا ليميت دو اف لي اكس سو اكس تون فيغ بلس لانفيني. إذا بلس اف لي اكس تون لي ديفيني في بلس لانفيني هي اكس 3 على موان 1 على اكس 3 بلس 1. دونك عندك فونكسيون راسيون ناخذ التيرم عند اكبر دوغري التيرم عند اكبر دوغري اكس على بوسونس 3 اختزم قاعد لينا 1. دونك ليميت في بلس لانفيني ديال اف لي اكس راه هي 1. بالنسبة لموان لانفيني موان لانفيني غناخذ لا فونكسيون لي ديفيني في موان لانفيني اكس موان 1 بلس 2 راسين 1 موان اكس. دونك لا عوضت مباشرة عطيني هنا موال لانفيني وعطيني هنا بلس لانفيني. علاش؟ حيت موال لانفيني في موان بلس إذا راسين بلس لانفيني يبقى بلس لانفيني. إذا موال لانفيني بلس لانفيني فورم انديتيرميني. دونك خاصني نعمل هنايا غنعمل دابا داخل راسين باش غنعمل بإكس كاري. إذا إكس موان بقات عندي بلس 2 بقات عندي راسين هنايا غنعمل بإكس كاري. إذا بقى عندي هنا 1 سيغ غتبقى عندي هنايا هاد موان إكس سبقتها هي الأولى ملي غنعمل بإكس كاري تبقى عندي موان 1 سيغ إكس وهنا تبقى عندي بلس 1 سيغ إكس كاري.
دونك هاد راسين اكس كاري هي لا فالور ابسولو دو اكس متفقين. اذا من بعد هاد لا فالور ابسولو دو اكس هي موان اكس. علاش؟ حيت اكس تنفيغ موان لانفيني نيجاتيف، دونك لا فالور ابسولو دو اكس غتساوي موان اكس. ومن بعد غنعمل بهاد الاكس هادي. اذا عملت في اكس يبقى عندي هنا واحد، هنايا ناقص واحد على اكس، هنا بقى عندي ناقص جوج راسين ديال هادي. اذا لا عوضت في موان لانفيني هنايا زيرو في جوج بقى زيرو، واحد على لانفيني زيرو بقى عندي واحد. اذا واحد في موان لانفيني هي موان لانفيني متفقين. اذا كان الليميت ديال هادي كتساوي موان لانفيني والليميت ديال كامله كتساوي واحد. بالنسبه لا كونتينيويتي، إذا la continuité de f en x0 égale 1. إذا limite de f les x lorsque x tend vers 1 moins. إذا ناخدو هاد لا فونكسيون، ناخدو هاد لا فونكسيون هي إيكالا شحال؟ إيكالا 0. دونك هادي إيكالا f لي 1. علاش؟ حيت باش نحسب f لي 1 نحسب بهاد لا فونكسيون هادي متفقين. والليميت في 1 بلس اللي كتساوي هادي لا عوضنا هنايا 1 بلس. ملي نعوضو ب 1 بلس عطينا هنايا 4 هنا 0 0 sur 4 هي 0. وديجا عندي اف لي 1 نحسب بهاد لا فونكسيون هادي، نعوض هنا ب 1 وهنا ب 1 عطينا 0. دونك كتلاحظ ان ليميت ا غوش ديال اف لي اكس كتساوي ليميت ا دروات كتساوي اف لي 1. دونك في هاد الحالة اف كونتيني اون اكس 0 اللي كتساوي 1 متفقين. دونك اف كونتيني اون هي كونتيني ا دروات و ا غوش. Donc continue en 1. بالنسبة للديريفابيل دو اف en x0 égale 1. donc نحسب أول حاجة غنشوف لا كونتينيويتي. دابا لا ديريفابيلتي en x0 égale 1 غنبدا بالليميت لا ديريفابيلتي à gauche de 1. إذا نحسب ليميت de f لي x moins f لي 1 على x moins 1 lorsque x tend vers 1 moins. donc f لي x هي هادي اف لي 1 ديجا حاسبها هي 0 متفقين. اذا كما كنلاحظ غنفرق دابا هنا اكس موان 1 على اكس موان 1 بلس 2 راسين 1 موان اكس على اكس موان 1. دونك اكس موان 1 اختزلنا هنا بقى عندي 1 بلس 2 هي بلس 2. اذا هنا غنضرب هنا في نفس الراسين هنا والفوق والتحت. اذا راسين 1 موان اكس غنضربها في راسين 1 موان اكس ونفس الشيء غنضربها هنايا راسين 1 موان اكس. اذا عطينا هنايا راسين 1 موان اكس وقال لي 1 موان اكس وبقات لي هنا اكس موان 1 راسين 1 موان اكس. دونك هنايا هادو نقلب لي من السين هادو. اذا غنعمل واحد موان زون ونخرج هنايا تولي عندي موان هاهي الدو هاهي ونبقى عندي هنا اكس موان زان على اكس موان زان راسين ان موان اكس. نختارزو باكس موان زان دابا. اذا لا اختزلنا باكس موان زان هنا وهنا بقات لي عندي موان دو على راسين ان موان اكس. دونك الا كانت ان موان هادي زيرو بليس اوتوماتيكمون راسين بلا ما نتاكد من والو. اذا زيرو بليس اذا جوج على زيرو بليس لانفيني مع الموان هي موان لانفيني. دونك هاد الحالة اف ني با ديريفابل ا غوش. دونك غتكون اف ني با ديريفابل اون اكس 0 ايكال 1 ا غوش. اذا لانتربريتاسيون جيومتريك ديال هادي اذا بما انها ني با دونك ني با ديريفابل دونك ادمي اون دومي طونجونت غيكون فيرتيكال ا غوش دو بوين هي 1 اف لي 1 اف لي 1 هي 0 1 0. اذا دو ديريكسيون شنو هو؟ عندنا موان في موان بلس اذا فيغ لو هو. اذا لانتربريتاسيون جيومتريك اذا سي اف ادمي اون دومي طونجونت فيرتيكال او بوين ا لي كوردوني ديال 1 0 ا غوش ديريجي فيغ لو هو متفقين. حنا اللي خدام معنا موان. دابا بالنسبه للديريفابيلتي ا دروات نحسبوا ليميت اف لي اكس موان اف لي 1 على اكس موان 1 لوصل اكس تون فيغ 1 بلس اف لي اكس كما قلنا هي اكس اس 3 ناقص 1 على اكس 3 زائد 3. اذا كما كنلاحظوا هذه غتكون هي اكس 3 مقسومه على اكس ناقص 1 مضروبه في اكس 3 زائد 3. اذا نعملوا هذه حد مطابقه هامه هي اكس ناقص 1 عامل لاكس كاري بلس اكس بلس 1 على اكس موان 1 فاكتور اكس 3 بلس 3 اختزلوا باكس موان 1. اذا بقات لي اكس وكاري زائد اكس زائد 1 على اكس 3 زائد 3. اذا نعوضوا بواحد عطينا 4 ونعطينا 3. اذا 3 على 4 دونك في هذه الحاله دونك اف ديريفابل اون اكس 0 ايكال 1 ا دروات و اف بريم دروات دو 1 شنو تساوي 3 على 4. دونك لانتربريتاسيون جيومتريك ديال هاد الريزلطه هادي دونك هنايا سي اف ادمي اون طونجونت. دونك سي اف ادمي اون دومي طونجونت à droite 2 points 1 0 f لي 1 هي 0. دو كوفيسيون ديريكتور هو 3
على 4. ولا بغيت نعطي l'équation طونجون نعطيها. Donc fait conclu f n'est pas dérivable en 1. علاش حيت n'est pas dérivable à gauche de 1. إذا واحد des remarques. إذا كانت f est continue en x0 راه n'implique pas que f est dérivable en x0. Ça vous l'air. Le cas f dérivable en x0 implique que f est continue en x0. Donc cf admet une demi-tangente au point A, l'équation les coordonnées ديالها 1 0. هاد A les coordonnées ديالها 1 0 est appelé point anguleux. إذا anguleux. تفرين le point anguleux n'est pas dérivable. هذا point point anguleux. عندي هنا عندي une tangente verticale n'est pas dérivable à gauche de 1 ou à droite de 1. عندي dérivable admet une demi-tangente يكون coefficient de direction هو 3 على 4 يكون ميل. إذا البوان هادي كتسمى point anguleux. بالنسبة لبرونش انفيني دو سي اف، إذا حسبت ليميت حسبت قبيله ليميت دو اف لي اكس لوس اكس تنفيغ بلس لافين عطاتني 1. دونك في الحال دونك سي اف دونك في الحال لا دروا دون ليكواسيون لي ايكغيك يقرا 1 est une asymptote horizontale à cf au voisinage de plus l'infini. وديجا حسبنا ليميت دو اف لي اكس تنفيغ موان لانفيني عطاتني موان لانفيني. دونك نحسب دابا ليميت دو اف لي اكس على اكس دونك سو اكس تنفيغ موان لانفيني. دونك غناخد التعميل ديالها مباشرة اللي كتمعمل. ديجا كنت اف لي اكس باش حسبتها عملت باكس خرج لي التعبير هذا هو خرج مباشرة غنحطو نقسمو على اكس اختارزو باكس بقى عندي هاد لو تيرم هذا. اذا هنا زيرو هنا زيرو بقى عندي 1. دونك ملي خرج لي اف لي اكس على اكس خرج لي واحد نومبر ا ديفيرون دو زيرو نحسب ليميت دو اف لي اكس ناقص ا اكس. يعني نحسب ليميت اف لي اكس ناقص واحد اكس هي اكس. إذا نحسب ليميت دو اف لي اكس ناقص اكس لوسخ اكس تنفيغ موان لانفيني. إذا ليميت دو اف لي اكس ناقص اكس لوسخ اكس تنفيغ موان لانفيني نعوض اف لي اكس هي هادي ومن بعد نقص اكس. من نقص اكس غتختزل هاد الاكس مع ناقص اكس يبقى عندي ناقص واحد على زائد جوج راسين ان موان اكس. دونك نفس الشيء هنا يعطيني بلس لانفيني متفقين اكس تنفيغ موان لانفيني مع موان بلس إذا راسين بلس لانفيني. دونك في هاد الحالة ACF admet une branche parabolique de direction à droite delta y égale à x. AX هي 1x هي x. Donc في الحالة CF admet une branche parabolique de direction à droite delta d'équation ديالو هي y égale à x au voisinage de moins l'infini. إذا pour on choisit le cas où CF au-dessus اختارينا ان CF au delta نحسب ليميت f لي x ناقص x وصل x تنفيغ موان لانفيني عطاتني بليس. دونك f لي x ناقص y غتكون هذا بوزيتيف. دونك CF غتكون au-dessus de delta de la droite au voisinage de moins l'infini بطبيعة الحال. إذا من بعد on calcule la dérivée de la fonction f. إذا غناخدو الانترفال موان لانفيني 1 غنختارو لا فونكسيون وفي 1 بلس لانفيني غنختارو لا فونكسيون x 3 موان 0 على x 3 بلس 3. إذا ناخدو هاد لا فونكسيون هادي على هاد الانترفال هادي هي باش نحسبو لا ديريفي انا سوا x ابارتن موان لانفيني 1 غنحسبو بهاد لا فونكسيون ديريفي. إذا ديريفي ديال x ديريفي ديال 1 بلس 2 كونستون ديريفي ديال راسين 1 موان x ديريفي ديال x هي 1 ديريفي ديال واحد زيرو. إذا بليس دو هاهي ديريفي ديال راسين اي كما كنعرفو هي اي بريم على دو راسين اي. إذا غندير ديريفي ديال واحد ناقص اكس مقسومة على جوج راسين واحد ناقص اكس. إذا واحد هاهي بقات عندي زائد إذا اختزلت جوج مع جوج ديريفي ديال واحد ناقص اكس هي ناقص واحد على راسين واحد ناقص اكس. متفقين؟ إذا حاليا دابا غنوحدو المقام. من نوحدو المقام كما غنضربو واحد في راسين واحد ناقص اكس يعطينا واحد راسين واحد ناقص اكس موان زا على راسين واحد ناقص اكس هي هادي. دابا غنضربو في كونجيكي حيت ميمكنش يحكمو السين ديال هذا ميمكنش يحكمو عليه. اذا غنضربو في كونجيكي هي راسين واحد ناقص اكس بلس 1 نضربو فيها في الوسط في المقام. اذا المقام معنديش فيه مشكل هو موجب. هنا يعطينا راسين 1 موان اكس وكاري موان زا وكاري. دونك هادي يعطينا هي 1 موان اكس
موان 1 سور ما قمر نفسه 1 مع موان 0 قاعدني موان اكس. اذا موان اكس على رacine 1 moins x facteur de racine 1 moins x plus 1. Donc pour tout x appartenant à moins l'infini 1 f prime de x كتساوي هاد التعبير هذا. دابا ندوزو l'intervalle 1 plus l'infini. اذا بالنسبه للانترفال 1 plus l'infini soit x appartenant à 1 plus l'infini اذا نخدم بلا فونكسيون x أس 3 ناقص 1 على x أس 3 زائد 1 زائد 3. إذا الديريفي ديال u على v كما كنعرفو الديريفي ديال u على v هو u بريم في v ناقص u في v بريم على v أو كاري. والديريفي ديال x أس n هي n x أس n ناقص 1 والديريفي ديال كونستونت راه 0. دونك الديريفي ديال x أس 3 ناقص 1 فوا x أس 3 زائد 3 ناقص x أس 3 ناقص زائد 3 بريم سبقنا عليه الأولى فوا x موان x على بلس 3 موان 1 على x على بلس 3 بلس 3 او كاري. دونك الديريفي ديال x أس 3 هي 3 x كاري. 3 كنحطوها وكنقصو هنا دوغري 3 x كاري فاكتور ديال x أس 3 زائد 3 ناقص ديريفي ديال x أس 3 نفس الشيء هي 3 x كاري فاكتور ديال x أس 3 ناقص 1. متفقين؟ اذا نشرو هنايا هادي في هادي هي 3 x أس 5 3 في 3 9 اذا 9 x كاري ناقص 3 x على بلس 5 ناقص في ناقص هي زائد اذا زائد 3 x كاري اختزلو هادي مع هادي بقات هادي 9 اكس كاري زائد 3 اكس كاري هي شحال؟ هي 12 اكس كاري على اكس أس 3 زائد 3 2 او كاري. كما كتلاحظوا هذا نومبر بوزيتيف او كاري وهادي او كاري و 12 بوزيتيف. دونك دو بوغ تو اكس ابارتونون 1 بلس لانفيني اف بريم دو اكس كتساوي هادي. اذا كما تلاحظوا باش نحسبوا اف بريم دو اكس لا فونكسيون اللي فين الانترفال اللي ديفيني فيه كنحسبوا لا ديريفي بديك الفونكسيون. السؤال بي دابا نشوفوا لو سين de f prime de x sur l'intervalle moins l'infini 1. إذا نحسبو ماشي بهاد لا فونكسيون فونكسيون أخرى. on a pour tout x appartient moins l'infini 1 f prime de x عندي هي moins x على هاد الشي هذا. إذا كما كنلاحظو هنايا هذا ديما بوزيتيف ها هو. دونك السين ديال f prime de x غيكون هو السين ديال moins x. أنا غناخد اون جينيرال السين ديال moins x دون انا بغيت ناخذ دون ان غناخذ دون ان ولكن كيهمني المجال موان لانفيني ان. اذا كما كنعرف ان موان اكس كتلعب في الزيرو اذا هنا كاش كندير سين ا هو موان زيرو كوفيسيون مضروب في اكس. اذا سين ا هنا الكونترير. متفقين؟ دونك اف بريم دو اكس كي غتكون على موان لانفيني زيرو غتكون بوزيتيف ولا زيرو ان غتكون نيجاتيف. دونك غنفونكسيون غتكون كرواسونت ديكرواسونت. دونك اف بريم دو اكس السين ديالها على موان لانفيني 1 اذا موان لانفيني 0 1 بوزيتيف و 1 و 0 1 غتكون نيجاتيف. متفقين؟ في الانترفال 1 بلس لانفيني اذا عندي هنايا هذا ديما بوزيتيف هادي بوزيتيف وهادي بوزيتيف. دونك في هاد الحاله بوغ تو ابارتيان 1 بلس لانفيني اف بريم دو اكس ديما بوزيتيف. دونك نشرك كلشي في طابلو واحد. اذا من موان لانفيني 0 لقيتها بوزيتيف ها هي من 0 1 لقيتها نيجاتيف ها هي. وكما قلنا ان اف ني با ديريفابل اون 1 عندنا واحد دو بار ومن 1 بلس لانفيني لقيتها بوزيتيف. دونك ندير لي سين دابا ندير لي فارياسيون. دونك لا فونكسيون تكون كرواسونت حيت بلس ديكرواسونت كرواسونت. ليميت في بلس لانفيني خرجت ليا 1 ليميت في موان لانفيني خرجت ليا موان لانفيني وليماج ديال 0 ليماج ديال 0 نحسبوها راه هي 1 وليماج ديال 1 ديجا حسبناها راه هي 0. واحد remarque on a les deux barres en 1 هذه entraîne que f n'est pas dérivable en 1 وهذه راه f باش كتعني ليا هذه ان f بريم ديال 0 راه هي 0 غرافيكمون اش كيعطينا قلنا قبيله غرافيكمون entraîne que cf admet quoi admet une tangente horizontale au point البوان شناهي هي 0 f لي 0 هي 1 0 1 يكون عندي tangente horizontale على هذا الشكل هذا. لا فونكسيون كرواسون ديكرواسون غتجي على هاد الشكل هاهي كرواسون ديكرواسون. بالنسبة للإيكواسيون كارتيزيان دو لا دومي طونجونت تي ACF au point d'abscisse 1 0. إذا كما كنعرفو ليكواسيون دو طونجونت y إيكالا f بريم دابا هنايا أنا اون دومي طونجونت أدروات دو هاد البوان. إذا f بريم دروات دو 1 فاكتور دو x موان 1 بلس f لي 1 f بريم دروات دو 1 ديجا حسبتها لقيتها 3 على 4 ديجا حسبتها في السؤال. هذا السؤال
ها هي ها هي اف بريم دروا دو ان. لقيت ان اف ديغيفابل دروا دو ان، ولقيت الكوفيسيون ديريكتور هو 3 على 4. دونك قلنا سي اف ادمي اون دومي طونجونت ا droite دو بوان ا لي كوردوني ديالها 1 0 دو كوفيسيون ديريكتور 3 على 4. اذا نرجعو للتمرين ديال السؤال ديالنا. إذا une équation cartésienne de la demi-tangente T ACF au point A 1 0 à droite. إذا عندنا القاعدة Y égale F prime droite مثلا ديال x0 فاكتور ديال x moins x0 بلس x f x0 عندنا هي 1. أنا عوضت x0 ب 1. إذا f prime droite دو 1 كما قلنا خرجنا 3 على 4 عامل x ناقص 1 و f ل 1 هي 0. دونك بقى لنا 3 على 4 x moins 3 على 4. بالنسبة للريبريزونطون دو تي اي سي اف. إذا النتائج اللي لقينا كاملين نديروهم. إذا بوغ لا دروات تي الطونجونت اون برون لي دو بوان. لي دو بوان شنو هما؟ عندنا البوان هي أول حاجة لو دومي طونجونت أو بوان 1 0. إذا غناخدو 1 0 متفقين، وناخدو واحد بوان أخرى. بوان أخرى مثلا عوضنا إكس في 3. إذا لا عوضنا هنا في 3 خرجت 9 على 4 ناقص 3 على 4. 9 ناقص 3 هي 6. إذا 6 على 4 اختزل بجوج هي 3 على جوج. متفقين. البوان الأولى ديجا عندنا وخدينا بوان أخرى. خدينا إكس عطيناها 3. إذا نحسبو إكغيك لقيناها هي 3 على جوج. On représente le demi-tangente au point A les coordonnées 1 0 و la tangente horizontale au point B اللي هي 0 1. علاش هادي؟ حيت في الطابلو د فارياسيون كما كتلاحظوا طابلو د فارياسيون اف بريم كتنعدم. اذا في هاد البوان 0 1 كيكون عندي اون دومي طونجونت هوريزونتال ماشي اون دومي طونجونت هنايا اون طونجونت. ولا دروات لوريزونتال في لي برونش انفيني لقينا ان عندنا دروات هوريزونتال عندنا اسيمتوت هوريزونتال عندي اسيمتوت هوريزونتال. ليكواسيون ديالو هي y على 1 وعندي لا دروات y على x برونش بارابوليك au voisinage de plus l'infini هذا au voisinage de moins l'infini هذا au voisinage plus l'infini هذا au voisinage de plus l'infini. او لو طابلو فارياسيون دو اف عندي فونكسيون كرواسون ديال كرواسونس. اذا غنجيو على بركة الله. اذا عندي واحد هنا في بوان 0 1 في هاد البوان هادي راه نسيت مدرتهاش. اذا عندي واحد طونجونت هوريزونتال في هاد البوان 0 1 0 1 هي ديال 0 ها 1 في هاد لو بوان هادي عندي واحد طونجونت هوريزونتال. متفقين؟ في هاد لو بوان هادي لي طونجونت هوريزونتال. وعندي في لو بوان 1 0 1 0 عندي 3 على جوج. ها 3 على جوج هي 1 ونص. ها 1 ونص 3 1 ونص هي هادي. إذا عندي في هاد البوان هادي طونجونت ادروات دو بوان 1 0 هي هادي. ها هو لو طونجونت هو هذا لو طونجونت. متفقين؟ ها هو لا طونجونت. وعندي هنايا طونجونت هوريزونتال ها هو هذا طونجونت هوريزونتال. عندي واحد طونجونت نسيتو هنايا هنا. متفقين؟ اذا وعندي هنايا لا طونجونت ادروات دو بوان ا لي 1 0 هو هذا. وعندي لاسيمتوت هوريزونتال او فوازين دو بلس لانفيني. ليكواسيون ديالو y يقال 1 هو هذا ها 1. اذا y يقال 1 هي هذه. بقى عندي ضربات y يقال x ها هو y يقال x هو هذا y يقال x وهذا هو لا طونجونت تي كما قلنا. دونك عندي فونكسيون كرواسون دي كرواسونت. اذا عندي بما ان عندي هنايا طونجونت هوريزونتال اذا لا فونكسيون كرواسونت تكون قريبه على طونجونت هنايا ومن بعد فونكسيون دي كرواسونت هنايا. سابقين.
اذا من بعد عندي واحد طونجونت اخر ثاني هنايا دومي طونجونت فيرتيكال فيغ لو فيغ لو حين عندي ني با ديريفابل ادروات اغوش دو ان. اذا عندي هنايا توا نسيتو مع الرسم. اذا في هذه الحاله اذا عندي لا فونكسيون كرواسونت طونجونت و دي كرواسونت من بعد لا فونكسيون كرواسونت، وعندي هنايا هذا اسيمبتوت اوريزونتال كيبقى قريب ليه، وهذا برونش بارابوليك دو ديريكسيون لا دروات ايكغيك ايكال اكس. هو هذا لا دروات ايكغيك ايكال اكس هو هذا الديريكسيون ديالو. غادي في لا ديريكسيون ديالو. اذا السؤال السابع g est une fonction définie sur. اذا هنايا لا g هي ريستريكسيون ديال f sur 1 plus l'infini. متفقين؟ دونك ناخدو x أس 3 هي لا فونكسيون f اللي ديفيني sur 1 plus l'infini، x أس 3 ناقص 1 على x أس 3 زائد 3، و g لي 1 راه هي 0 حدا ديجا f continue. Donc g est continue. On a g est une continue sur l'intervalle 1 plus l'infini car g est une fonction rationnelle هنايا. وعندنا ديجا شبيت ان f croissant sur 1 plus l'infini، donc tel g croissant sur 1 plus l'infini. donc g بما انها continue strictement croissante، donc g admet une fonction réciproque g moins 1 définie sur l'intervalle g اللي هو l'image ديال 1 plus l'infini. بما انها croissante عندنا g لي 1 هنايا ليميت ديال f لي x x tend vers plus l'infini. g لي 1 راه هي 0 واللي في plus l'infini ديجا خرجت ليا 1. متفقين؟ إذا déterminer g moins 1 pour tout x appartenant à g. إذا عندي soit x appartenant à g cherchons y اللي appartenant à tel que g de y égale x. متفقين؟ إذا غنبداو باش ب g de y égale x. إذا g de y هي y أس 3 ناقص 1 على y أس 3 زائد 3 égale x. إذا نقلبو هنايا على هاد x هذا. إذا y أس 3 ناقص 1 غتساوي x فاكتور ديال y أس 3 زائد 3. من بعد غنشرو x في y أس 3 x y أس 3 زائد 3 x. من بعد هذه اللي في y أس 3 غنرجعوها للطرف الاول، يبقى عندي y أس 3 وهنا تولي لنا ناقص x y أس 3 زائد هاد ناقص غنردوها هنايا 1 زائد 3 x. دونك غنعملو هنا ب y أس 3 يبقى عندنا 1 ناقص x يقال 1 زائد 3 y. اذا y أس 3 كتساوي y أس 3 كتساوي 1 زائد 3 x على 1 ناقص x. اذا كان هنايا 1 ناقص x ديفيرون دو 0. علاش؟ حيت ديجا قلنا x اش كنتمي x للجي، الجي هو 0 1 دونك كيساويش 1 دونك كتخاف 0. وهذا العدد هذا موجب. علاش؟ حيت x ابارتونون جي ابارتيان 0 1 ديما غيبقى هذا موجب وهذا موجب. دونك باش تلقى y غندخل لا راسين كوبيك. باش تلقى y غنلقى ندخل لا راسين كوبيك. اذا y اش غتساوي الراسين كوبيك ديال هادشي اللي كاين هنا. دونك دوكي كسوا x ابارتونون جي جي موان زائد اكس كتساوي التعبير هذا. حنا ديجا قلنا ان كريك كتساوي اكس، دونك جي موان زائد اكس كتساوي هاد اكريك. اذا باش تلقى جي موان زائد اكس خاصني نلقى غير اكريك. اكريك هي هادي، دونك هادي هي جي موان زائد اكس. اذا ريبريزونطاسيون de ces g moins 1 g moins 1 فواغ نشوفوا لا فيغور. كما كنعرفوا ان سي جي est juste CF sur l'intervalle 1 plus l'infini. ولا droite delta les y على x change les rôles de x et y. ماشي قبيله. اذا بحال ليماج دو بوين A 1 0 غتكون هي 0 1. ليماج ديال droite y égale 1 اش تكون؟ غتكون هي x égale 1. y égale 1 غتكون هي x égale 1. مثلا عندي هنايا هاد x égale 1 هذا عندي هنايا هاد x égale هاد y égale 1 غتولي عندك x égale 1 ها هي. و l'image de demi-tangente t à droite du point A on a t on a t كتساوي 3 على 4 x y كتساوي 3 على 4 x ناقص 3 على 4. دونك ايكيفالون هاد x غتساوي هاد x هاد x غنبدلو x مع y. اذا في هاد الحال غنبدلو x مع y غتولى x إيكالا 3 على 4 y ناقص
3 على 4. إذا إكس اش غتساوي 3 على 4 عامل إكغيك موان 1. دونك إكغيك موان 1 اش غتساوي؟ غتساوي 4 على 3 إكس. 4 على 3 إكس. دونك فهاد إكغيك اش غتساوي؟ إكغيك غتساوي 3 على 4 إكس زائد 1. دونك تي موان 1 هو 3 على 4 إكس زائد 1. أو ناخدو السيميتري ديالو. نشوفو سي جي موان 1. دونك ناخد الانترفال اللي كيهمني هو 1 بلس لانفيني. دونك عندي هاد لا طونجونت هذا طونجونت هذا، وعندي واحد لا طونجونت اخر مرسمتوش هنايا فيرتيكال. ولكن لا طونجونت فيرتيكال لا طونجونت فيرتيكال مكيهمنيش، حيت كيهم لا فونكسيون لي ا غوش دو 1 مكيهمنيش هنا، كيهمني لا طونجونت لي على اليمين. دابا هاد لا طونجونت هذا لا بغيت السيمتري ديالو غناخد السيمتري ديالو هو هذا تي موان 1 تي موان 1 تي موان 1 كيمر من 1 0 هنايا، اذا يمر من 0 1 وكيمر من 3 على 2. اذا غيمر مناش من 3 على 2 هي 1 ونص 3. شفتوها غيمر منها. اذا غيمر منها هو تي موان 1 بلا ما نقلب لي ما والو. كناخذ دو بوين كنعكسهم. لوردوني ديالو غناخذو لابسيس ديالو، لابسيس ديالو غناخذو هو لوردوني ديالو. اذا لا طونجونت هذا السيمتري ديالو هو هذا في بوين هنا 1 0 غيكون 0 1 هو هذا. متفقين؟ اذا عندي هنايا هاد لا سيمبتوت في اوريزونتال اكغيك ديال 1 دونك غنعطيك اكس ايكال 1 اكس ايكال 1 ها هو. دونك في هاد الحالة هي سي جي موان 1. متفقين؟ هادي هي سي جي موان 1 مصعيباش. ها السيمتري ديالها اذا خديتي هادي طونجونت وخديتي لا سيمبتوت صافي مباشرة. هادي طونجونت اذا قريبة عليها صافي، حيت السي اف هنايا من تحت اكغيك ومن تحت لا طونجونت. اذا هنايا غتكون نفس الشيء، تكون على اليسار، على اليسار ديال لا سيمبتوت وعلى اليسار ديال لا طونجونت. بالنسبة السؤال الأخير ديال لا بريميتيف، il a montré que g-1 est une fonction primitive de la fonction h اللي هي 4 على 3 راسين كيوبيك ديال 3x أس 3 ناقص 5x كاري زائد x زائد 1 أو كاري. إذا pour cela il suffit de vérifier que h que g-1 دابا هي primitive. دابا g-1 est une fonction primitive. إذا g-1 prime de x égale à h لx. متفقين؟ اون كالكول دابا جي موان زد بريم دو اكس. دونك جي موان زد بريم دو اكس كما قلنا جي موان زد دو اكس لقيناها هي الراسيون كيوبيك ديال 1 بلس 3 اكس على 1 موان اكس. متفقين؟ اذا غنديرو لا بريم غنحسبو لا بريم. يمكن ما كنعرفو ان لا راسيون كيوبيك ديال اي بريم هي اي بريم على 3 راسيون كيوبيك ديال اي او كاري. اذا طبقوها هنا. اذا هادي اي بريم اي هي هادي. اذا غنديرو اي بريم على 3 راسيون كيوبيك ديال اش ديال 1 زائد 3 اكس على 1 ناقص اكس 2 وكاري. اذا عندي هنايا اي على في نطبق اي بريم في في ناقص اي في في بريم على في وكاري، وهنا المقام غيبقى نفسه. اذا هنا الديريفي ديال 3 عامل لي 1 ناقص اكس. الديريفي ديال ناقص اكس هي ناقص 1 مع ناقص هي زائد. اذا بقى لنا زائد 1 زائد 3 اكس على هاد 1 ناقص اكس كاري. ها هي 3 عامل لي 3 ها الراسين هو هذا. اذا نشرونا هي 3 في 1 هي 3 ناقص 1 في ناقص اكس هي ناقص 3 اكس زائد 1 زائد 3 اكس على 3. اذا هنايا اش درنا؟ هاد 1 ناقص اكس وكاري عندي واحد ناقص اكس هنايا. اذا غندخلها الراسيون كيوبيك. دابا باش ندير دابا هادي الا درت لها راسيون كيوبيك اذا الجوج غنضربها في 3. جوج في 3 هي شحال؟ هي 6. متفقين؟ او هاد الجوج شحال كتساوي؟ هي 6 مقسومة على 3. دونك 1 ناقص اكس اس 6 على 3 هي الراسيون كيوبيك ديال اكس 1 ناقص اكس اس 6 مضروبة في هادي نفسها. ها هي
اذا هنايا اختزلنا ب 3 اكس مع ناقص 3 اكس بقى عندنا 3 زائد 1 هي 4. وهنايا شديت 3 خليتها ودرت عندنا نفس لا راسين كيوبيك ياك. اذا راسين كيوبيك ديال اش؟ 1 ناقص اكس أس 6 حطيتها فوا هادي هي. اذا ايكالا 4 مقسوم على اش؟ 3 حطيتها راسين كيوبيك هي. هنا 1 ناقص اكس او كاري غتبقى عندي 1 ناقص اكس أس 4 في 1 زائد 3 اكس او كاري. اذا غنشرو دابا هادي باش نشرها هي 1 ناقص اكس او كاري 2 او كاري. هذا 1 ناقص اكس او كاري هي 1 ناقص اكس زائد اكس كاري 2 او كاري مضروبه في 1 زائد 3 اكس. غنشرو دابا هادي تا هي او دير دابا بما ان كلشي كاري غنرفع كلشي كاري وغنضرب هاد 1 ناقص اكس في اكس زائد اكس كاري مضروبه في 1 زائد 3 اكس وغنشر هادي دابا. اذا من غنشر دابا واحد في غيبقى دابا غنشر هادي في هادي غنشرهم. اذا غنشر واحد في هادي غتبقى نفسها 1 ناقص اكس زائد اكس كاري ومن بعد غنشوف 3 اكس في واحد زائد 3 اكس 3 اكس ناقص اكس هي ناقص 6 اكس كاري زائد 3 اكس في اكس كاري هي 3 ومن النتيجة اذا 3 اكس 3 هي هاد اكس كاري ناقص 6 اكس كاري ناقص 5 اكس كاري زائد 3 اكس ناقص اكس هي اكس زائد الواحد 2 وقاري. اذا من الناتج متفقين؟ هذه هي دونك جي موان زي est une primitive دو جي موان زي est une primitive de la fonction h. اذا حاولوا ديروا هذا التمرين تنصحوا من بعد ان شاء الله. ها هو كما تلاحظوا نشوفوا مزيان. اذا لا فونكسيون اف لإكس هي اكس بلس 1 موان راسين اكس كاري موان اكس موان 2. التمرين شامل اذا تمرين شامل تنصحه في حصة اخرى.